دي مرابع في الغزل وقلت فيها: يا شت الجناين القاش عشوقك احتار فيه الناس، سديرك شايل طلق الرصاص، وعيونك فيه اخطر السلاح، قديمك راسي ما تور عجاج، وضميرك ابدع فيه الخلاق، قفاكي هبل الشياب، ونظرة عينك تهد الجبال، وبسيمتك طالقة في حشايا النار، ومذاقك تفاح خاطرني في التلاج، ونفيتك صندل خاطرني فوق النار، حاجبك والرموشك زار عندك خوسة في شق الشمال، كان دي حالتك تجاني الماحك في المضراب، يا دي فريل الفار بالوديان، والله الدهيب الوش طلع المكان، والنوم من عيوني طار، وين ما تفوتي بتنور المكان، وخدودك تلمع زي نجف المطار، ديسك نازل أسود من القطران، يا جدي الريلة مسيحانة سويتيها فيا سواها البرهاني في السودان، نفسك مسك بخور البان، وزنك ثقيل للبنات طنين و1000 جرام، قاعدة جنب النار وهبت كانون، وقفاها مردوم السدير محمل لسه ما فاطم غلام، في المشي جنة والسدير أبدع فيه كافر الخلايق عام، بعد ما عاتبتيني زدت هلاكي، راجع لشنية الدهوة لو لحتك الغواسي، انبرشتي براكي والله قصدوك العوازل، حبك مدون من الدماغ مو شاطئ، علي يا ست الجسيم يا أنعم من الحرير، خانتك فاتحة ما جبت فيها بديل، بدلك لسه ما قصدت، ومأمل فيك تجي تخش حياتي ترسية، نفس انتهى غيرك ريت بالقص، وعجباني بصفة البادية لا عشرت لا ركبت بس، وده الخلانة بعادك يحكم على نفوسنا بالقص، وده الخلانة بعادك يحكم على نفوسنا بالقص. تقبل تحياتي محمد حمد الشنبلي، تحية للمستمع الكريم أينما كان.